широкой под деканом нас окружил каканец злой, и 3 соток с басурманом у нас кипел кровавый бой. Мы отступали, и он за нами толпами тысячными шел, и он путь наш устилал телами, и кровь струил на снежный дол. Мы залегли свистели. يلا بسرعة يلا بسرعة شوي بسرعة يلا لا توقفوا خلصونا Не сморгнули, стояли мы казаки, и смерть носилась, мы летели геройски, все стоял казак, на плен мы слышали, хотели военного, желал нам враг, держались мы 3 дня и 3 ночи, 3 ночи, долгие. يلا لقدام لقدام امشوا عفواً سيدي، بعد القصف رئيس الأطباء والمشرف اختفوا. شو نعمل؟ سيدي أنت الرتبة الأقدم، لازم تتصرف. ماشي، بهي الحالة أنا رح أتولى إدارة المشفى بالكامل. Снявши голову героя-злодей, седлуею вязал, чтоб похвалиться после боя, как он с лежачим воевал. А мы, собрав тела героев, могилу вырыли в ней для мира вечного. يلا يا شباب بسرعة حاضر حاضر بدنا همة ها بأمرك طبعا مين هدول؟ شوية حرامية، هذا كله شغل اليابانيين. دفنهم بسرعة وبشكل يليق فينا. حاضر سيدي. وارفع العلم الروسي وعلم الصليب الأحمر. بس سيدي للأسف نحن ضيعنا علم الصليب الأحمر. شو هالحكي؟ إمتى ضيعتوه؟ أول امبارح أثناء القصف. يلا دور عليه بسرعة، لأنه هلأ من دون العلم اليابانيين رح يقصفونا مرة تانية. أمرك سيدي. يلا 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 لشوف. يلا حاضر سيدي. وحط حارس بالمعبد الصيني لا تنسى. بترجاك سيدي رح موت. أعطيه إبرة مسكن. حاضر. عانينا من خسائر كبيرة. فوج كوليوكوف خسر 1500 جندي. شو وضع الملازم؟ الزلمة ميت. يا ربي دخيلك. تعالوا خذوه من هون. باعتباره مات خليهم يدفنوه. مويات سان ما تتحمل وجع يا دكتور. يلا ورجيني لشوف. ممتاز. رخي حالك إذا ساعدني. حالته حرجة، بده نقل على المشفى. أعطيه إبرة مسكن وضمد له الجرح. شو وضعه؟ انصاب جزء من وركه بالتفجير وصار عنده تهشم بالعظم، ما بظنه يصمد لأنه خسر دم كتير. خيط له الجرح ولفه بالشاش المعقم وعلق له سيروم. حاضر سيدي. حدا ساعدني. منيح اللي اجيت سيدي، في عنا إصابات كتيرة. شو عدد الحالات الخطرة عندك؟ إصابة أغلبهم بالراس، وما في مي مغلية بتكفي لننظف الإصابات. استخدم الكحول الطبي. تحمل شوي تحمل شوي. شو عم تعملوا؟ احترامي سيدي، اجتنا أوامر إنه ندفن الموتى هون ونحن عم ننفذ. تدفنوهم هون؟ إيه سيدي. شو جنيتوا يعني؟ هلا بتطلعوهم برات القرية وبتدفنوهم. حاضر سيدي. بسرعة.
منزف كتير، حدا يساعدني. دفي حالك منيح. رح موت. شو الوضع؟ 2 من ضباط الأركان جرحهم خطير كتير. اللي صار معهم ما بيتصدق سيدي. تصور كانوا على بعد 2 كيلومتر من الموقع، كانوا عم يلعبوا شدة وفجأة نزلت قذيفة عليهم. واحد من بيناتهم انقتل، واثنين مثل ما قلت لك جرحهم خطير بين الحياة والموت. واحد منهم ما صار له شيء. ماشي، بشوفك بعدين. لازم تزور الكولونيل بالأول، كتير مهم سيدي، أهم جريح عنا. ماشي. كنا رح نخسركم باللعبة، أنا متأكد. تسماية كانت ديناري، وبالصدفة أنا كان معي كل الديناريات الصغار ومطرنب على الإثبات كمان. فين سكوفسكي زاد كل ورق الإثبات؟ نحن كنا ربحانين. كانت اللعبة رح تفصل عن تسمايتي أنا. كان لازم يزت الورق العالي، يضرب هو وهاللعب. ليش ما غير على الكبة أو البستوني؟ كيفه هلأ يا ترى؟ كانت فكرة سخيفة كتير. فكرة سخيفة؟ انقلي من هون لو سمحتي، بأسرع وقت. تعالوا شباب، حطوا على النقالة. حاضر. خيط له. العظم سليم. تاخذ الشظية للذكرى؟ لا دكتور، ما في داعي لهيك ذكرى. مثل ما بدك. وينه كارينين؟ ليكني هون. صديقي العزيز سيرجي، أنت معجزة حقيقية. بتوليك الإدارة أنت أنقذت المشفى. رح وصي فيك لحتى يقدموا لك جائزة. خلينا ما نناقش هالموضوع هون سيدي. كنت أليكسي هذا أنت؟ إيفان سيميونيتش هذا أنت؟ ما كنت بعرف. أنت مو كنت عايش برات البلد؟ كنت، بس هلأ أنا هون مثلك تماما. قصتي غبية ما سمعت فيها؟ لا. نفدت من حرب البلقان وقاتلت ب3 معارك هون، وتصاوبت وأنا عم ألعب شدة. بالعادة القدر بيلعب دوره بالأحداث. خليك قوي. شكرا لك دكتور، بس كان لازم تحطوا الكونت بغرفة خاصة. الكونت أليكسي فرونسكي رجل مهم كتير بالنسبة إلنا. عفوا، شو قلت؟ الكونت أليكسي فرونسكي عاملوه معاملة خاصة، لازم روح هلا. المشرف تبعكم انقتل، لهيك أنت المسؤول هلا. ايه ماشي. تكرم. كيف صارت رجلك؟ موجوع شي؟ وجع محمول. الجرح مانو خطير. إذا ما صار معك مضاعفات لازم تطيب بسرعة. كنت بعرف إنك رح تجي.
انت ابن أنا ما هيك؟ ايه صحيح، واسمي هو سيرجي كارينين. بتخيل انك مو طايقني بالمرة. بصراحة معك حق، ماني طايقك. حتى في مرة كنت رح أقتلك واشتريت مسدس لأوسك. شو بدك مني؟ بدي أعرف كل شي عن أمي، وشو اللي خلاها تعمل هيك. دكتور بقدر احكي معك؟ ايه طبعا، شو في؟ شوف يا دكتور، سبق وتصاوبت السنة الماضية بالقرم، ووقتها عالجوني بنبات الصبار وشفيت بسرعة. ايه بصدقك، بعرف عن هالشي. الصبار بيشفي كل العلل. تسطع على ظهرك. الكل لازم يتعالج بالصبار. الصبار مفيد كتير يا دكتور، صدقني. ايه بعرف. عن إيه. جد مفيد الصبار نبات مفيد. ايه ارتاح هلأ. شو وضعه الكابتن؟ للأسف هالمسكين وضعه سيء كتير، عنده ثقب بالجمجمة وكتير عم يهلوس. شو بدك تعرف؟ تعودت إني أكرهها، كرهتها كل حياتي. كل شي أنا بعرفه عنها هو الشي اللي سمعته من الناس حوالي اللي كانوا أساساً بيكرهوها. فكرت فيها كتير، ومع هيك ما قدرت أوصل لنتيجة. ما عم بقدر أفهم ليش هيك عملت. شو عرفك انه اللي رح احكيه حقيقي؟ الناس بيحكوا الشغلات اللي بتعجبهم، وبالنسبة للحب في أكتر من حقيقة. طيب ماشي، بدي اسمع منك الحقيقة تبعك. من 30 سنة بتذكر هذا اليوم، المبنى اللي فتت عليه بالمحطة، أكياس وصناديق معبية المكان، وهي كانت على الطاولة مغطاية بشوية قماش عتيق. السواق اللي بعته لحتى يوصل لها رسالة مني هو اللي خبرني وقتها، ورجع والخوف والحزن بعيونه. بتذكر سألته شفت شي؟ وصلت له الرسالة ولا لا؟ بس ما رد علي. سألته مرة تانية شو القصة، جاوبني. ساعتها قال لي في مرة زتت حالة تحت القطار. ما قال لي إنه كانت هي، هو بس قال مرة. بس أنا قلبي كان حاسسني إنه هي. معلش تقلي كان جسمها مشوه شي؟ راسها ما كان في شي. نظرة عيونها كانت قاسية. كيف يعني قاسية؟ ما كانت وجع ولا كانت خوف. عيونها كان فيهم شي بيشبه النصر، وكنت أتذكرها مثل أول مرة وقت التقيت فيها بمحطة قطار. كمان كانت مرة غامضة وجذابة كتير، كلها حنية وسعيدة، تتمنى السعادة لكل الناس.
أوه سيد فرونسكي، مين عم تستنى؟ عم استنى أمي، هي جاية من سان بطرسبرغ. ضليت ناطرك امبارح للساعة 2. وين رحت بعد اللعبة يا ترى؟ على بيتي، حسيت حالي مبسوط وما حبيت روح على مكان تاني. أنا بقدر اكتشف الأحصنة القوية مثل ما بكتشف الناس العشقانة من نظرة عيونها. وانت مين ناطر؟ أنا؟ ناطر مرة حلوة. عن جد؟ الحقيقة كترانين اللي بيفهمونا غلط. أنا ناطر أختي أنا. كارينينا. تعرفها من قبل؟ بتخيل هيك، مو متأكد، ماني متذكر. بس أنت أكيد بتعرفه لصهري أليكسي، ما هيك؟ ايه سمعت عنه، زلمة ذكي وكتير مثقف، خبرته بالحياة مو قليلة، ورجل دين كمان. بس أكتر من هيك ما عندي فضول لحتى أعرف. ايه الزلمة مثقف، مع انه هو محافظ شوي، بس يعني احسن من بلا. بتمنى له التوفيق. ما وصل لسه؟ ما في داعي تقلق سيدي، رح يوصل بأي وقت. هو حكالنا عن الحياة بالهند. مرحبا. حتى قالنا إنه هنيك الصبايا روح قلبهم إنه أليكسي كيفك؟ مشتاق لك. خليني أعرفك، السيدة آنا كارينينا. ما تواخذيني أنا ما عرفتك. نحن تقابلنا مرات قليلة مع إني متأكد إنك ما بتتذكريني. أكيد لازم كون بعرفك، لأنه ببساطة شديدة أنا وأمك كنا عم نحكي عنك طول الطريق. آنا عندها ولد عمره 8 سنين، بحياتهم ما افترقوا عن بعض، لهيك ضلت طول الوقت قلقانة وخايفة عليه كتير. صحيح، أنا كنت عم بحكي عن ابني والكونتيسة كانت عم تحكي عن ابنها. شكراً كتير لإلك، عن جد مرق الوقت بسرعة وما حسيت فيه. طيب كونتيسة، هاي شفتي ابنك؟ وأنا خلصت كل قصصي، يعني ما عاد عندي شيء أحكي فيه أبداً. أنا ممكن دور العالم كله معك من دون ما أحس بالملل. يلي مثلك قلال، هدول الطيبين يلي ما عاد في مثلهم، تسمعي لهم وأنتِ مشدودة إلهم. بتمنى تطمني على ابنك، وقعك تسمحي لشي يفرقكن عن بعض. مع السلامة، خليني بوس هالوش الحلو اللي ما بينتسى. أنتِ مرة طيوبة وبتنحبي. المفروض يكون أخي عم بيستناني. ممكن يا ابني تروح تشوف إذا أخوه عم يستناها؟ بس أخوك هون. طيب دور لي عليه أليكسي. احترامي. احترامي. أبلونسكي، اجت اختك. تعي. آنا. ستيفا، يا ملاكي. كتير انبسطت بشوفتك. كيف كانت رحلتك؟ تاخد العقل. طول الطريق كنت عم بحكي مع الكونتيسة فرونسكا. هي المرة عن جد بتجنن، كتير انبسطت بالحكي معها وبرفقتها. شو منروح؟ عم نستنى لافرينتي. الست كارنينا جذابة. زوجها قعد جنبي وأنا انبسطت برفقتها، ضلينا نحكي وما حسينا بالطريق. وأنت سمعت إنه حضرتك عشقان وغرقان، هالحكي صحيح؟ ما رح تحكي لي؟ على كلين
بتمنى لك التوفيق. أنا ما عم أفهمك يا أمي. طمنيني، هلأ وضعك صار أحسن؟ ايه، أحسن من قبل بكتير. ألكسندر كان لطيف معي، وماري كبرت وصارت صبية. صبية بتاخد العقل. بكل الأحوال ما راحت زيارتي إلهم على الفاضي. التعميد كان كتير ظريف. يا ريتك كنت موجود، بالنهاية بيضل ابن أخوك. يا ريتك شفته كيف كان. وبلشت أمي تحكي لي عن تعميد حفيدها ورحلتها لسان بطرسبورغ وكرم الإمبراطور ومعاملته الخاصة لأخي الكبير، وكتير شغلات وقصص من هذا النوع ما بتذكرها بالضبط. وبصراحة ما كنت عم اسمعها لأنه بالي عند أنا. بهديك اللحظة ما كنت عارفان شو عم يصير معي، بس طبعا هلأ بعرف تماما شو كان عم يصير. أنا حبيت أنا من أول نظرة. أخوك رح يصير قائد فوج عن قريب. أول ما سمعت الخبر طار عقلي من الفرح. كتير بيلبق له هالمنصب. هاي إجا لافرينتي. أهلا وسهلا كونتيسا، كل شي صار جاهز سيدي. لساتك هون أنا؟ وينه أخوكي؟ راح لحتى يشوف شو صار. يبدو إنه في حدا تعرض لحادث عند سكة القطار. ها ليكو إجا. يا ربي شو هاد؟ أنا بتمنى ما تكوني شفتي شي. شو صار؟ احترامي كونتيسا. قلنا شو صار؟ المراقب على الأغلب كان سكران أو ما سمع صوت الصفارة، لهيك اندعس. مو معقول. لو إنك شفتيه يا كونتيسا منظره كان بيخوف. قال كان هو المعيل الوحيد لعيلته. يا حرام بيزعلوا. في شي منقدر نعمله لهالمساكين؟ أنا شوي وبرجع ماما. شفت الحادث كيف؟ شفت اسمعوني، جيبوا شي قطعة قماش كبيرة يا جماعة. لازم تلفوه تاخدوه من هون بسرعة. ما بيصير تخلوه هيك قدام العالم. لو سمحت أعطي هدول لمرته. برأيي بالعكس، هيك مات أسرع موتة بلا ما يحس بالعذاب. أنا ما بأيدك يا حضرة الكونتيسا. صوتها حلو كتير ومتأكد أنها رح تسيطر على مسرح العاصمة. فينا نروح أمي؟ بتمنى تشرفونا على البيت. مع السلامة. عفوا سيدي، أعطيتني 200 روبل. يا ريت تحدد لمين بدك أعطيهم. قلت لك للأرملة، كان كلامي واضح. شفتي يا أختي؟ قديش هو أكابر وقلبه كبير؟ هذا الشاب كتير ظريف، ولا شو رأيك؟ معك حق. تفضلي. يلا حبيبتي تفضلي. أنت كنت بتعرفه من زمان؟ ايه، هو واحد من أحسن الشباب اللي عرفتهم ببطرسبورغ. غني كتير وله مكانة كبيرة، ضابط على مستوى رفيع، وغير هيك شاب لطيف وشفتي بعينك. وهلأ ناطرين يتزوج من كيتي. والله. وهلأ ممكن تحكي لي عنك؟ قلي شو آخر أخبارك؟ أنا قدامك، استلمت رسالتك وجيت لعندك فوراً. شو صاير معك قلي؟ بصراحة بدي مساعدتك أختي. تكرم عيونك، أنا جاهزة. بدها تروح وتاخذ الأولاد معها. لا تاكل هم، شوية وقت وكل شي بينحل. ما رح تسامحني، بعرفها كتير منيح. والأسوأ من كل هذا إنه أنا اللي غلطت، بس القصة مو هيك. يعني لما يكون الرجال متزوج وبيحب مرته وبتيجي وحدة طيب تانية أنت بتهويه. حكيت معه؟ حاولت أقنعه وما قدرت. وشو قالت لك؟ محتقرتني كتير وكرهانتني.
بس ما لازم تخلي هالحقد يأثر على الأولاد. حرام، هدول صغار ما لازم يعيشوا هذا الصراع، وأنا مستعد إني أعمل كل اللي بدها إياه. صدقيني أنا حاسس بالذنب يا أختي وبدي إياها تسامحني. عن جد؟ معقول لحظات صغيرة تمحي 19 سنين؟ نزوة عابرة ممكن تهد البيت؟ أنا مقدر حجم غلطي وحاسس بالذنب، بس لازم تسامحني مشاننا ومشان الأولاد. طول بالك أخي. أنت عن جد صدقتي؟ برأيك هلا هو عن جد حاسس بالذنب؟ لا، مو حاسس بشي، بيكون مبسوط وطاير عقله. لا مو هيك، حالته صعبة، ما قدرت ما أتعاطف معه لأنه بيكون أخي. نحن الاثنين بنعرف إنه هو طيب بس راسه يابس، وهلأ هو عم بيحس بالإهانة. المسكين رح يموت من عذابه، وأكتر شي عم بيعذبه إنه الموقف صار قدام الأولاد وهو بيحبك كتير. شو قلتي؟ إيه دولي، أخي بيحبك وعم يتعذب لأنه جرحك. بس بتعرفي هي صبية وحلوة كتير، وانت بتعرفي انه انا فنيت عمري وشبابي كرماله وكرمال الاولاد. بس طبعا هالصبية الصغيرة المدللة رح تبسطه اكتر مني انا. ليش لتعب حالي اكتر؟ وليش لحاول حتى؟ يعني بحجة الاولاد بدك هين كرامتي؟ والأسوأ من كل هاد انه هيك فجأة ما عاد عم حس تجاهه بالحب، بالعكس تماما. حاسة حالي بكرهه وعم حس بالغضب عنا، ولو يطلع بإيدي بقتله وبخلص. روقي حبيبتي، أنا مقدرة وضعك، لا تقسي على حالك. حاجة تعذبي حالك أكتر. يعني أنتِ هلأ معصبة كتير لدرجة إنك ما عم بتشوفي الأمور مزبوط. أنا انصحيني شو أعمل؟ أنا ما عم أقدر أفكر بشي ولا لاقي حلول. دولي روقي شوي، روقي. أنا مقدرة وضعك حبيبتي، بس في شي أنا ما بعرفه. يعني مثلاً أنا ما بعرف إذا أنتِ لسه بتحبيه لستيفان مثل الأول ولا لأ. أنتِ الوحيدة يلي بتعرفي بس إذا الحب بكفي لحتى تقدري تسامحي. إذا كان هيك فعلاً سامحي. صدقيني ما في حدا غيرك بقلبه لطالما كنتي الوحيدة، وهالقصة عابرة ومرقت وخلص. وبلكن عادت هالقصة مرة تانية؟ لا مستحيل، أكيد ما رح تنعاد مرة تانية. أنا متأكدة ما رح تنعاد. لو كنتي محلي كنتي رح تسامحي؟ ما بعرف إذا بسامحه، ما بقدر حط حالي محلك. بس بظن ممكن أقدر سامحه. ممكن. إيه أكيد كنت رح سامح. أكيد ما رح أكون مثل ما أنا، بس كنت رح سامح ورح أنسى كل شي صار معنا وكمل طريقنا وما خلي شي بقلبي. طبعاً رح تنسي، وإلا ما فينا نسميه سماح. سماح يعني تنسي. سماح يعني إنك تغفري كل شي، تغفري كل شي. منيح إنك إجيتي، حاسة حالي أحسن. كيف بتتجرأ وبتعطيني هيك علاج؟ بدي اكتب فيك تقرير، ما فيك تعمل هيك بهالبساطة. ليك صدقني ما رح اتجاهل الموضوع ورح اقدم فيك شكوى. أنا بورجيك. بعدين رحت على بيت أبلونسكي، وقتها كان ليل. ليش رحت لهنيك؟ ليش؟ بتعرف ماني متذكر تماما، يمكن لأنه كان بدي شوفها، وبوقتها شفتها عن جد، شفتها بقلبي.